سلام زينات، اليوم جيتكم بدولمة سردين تجي بزاف بنينه قايمة على ليدامها. انا قدمتها بحشيش مقطفه وعصا قاز، جربوها البنات تجي بزاف هايلة. بعد ما شفتو نقيت السردين كامل ونحيت له الشوك، رحت للدرسه اللي هي الثوم، فلفل القناون، الملح، التوابل، الفلفل الكحل، الكمون والقزبر مرحي. عندي ملعقة كبيرة معجون فلفل احمر وملعقه صغيرة طماطم مصبره. حطيت حشيش مقطفه وزدت نص عصير حبه قارص، مغرفه كبيرة زيت، وحطيت 3 مغارف سميد. البنات تحبوا moyen ولا متوسط. درتهم كويرات البنات ورحت باش نقليهم. هنا البنات لو ما عندكمش معجون فلفل احمر ديروا طماطم مصبره. قليتهم البنات على نار قليله باش ما يتحرقوليش. ومن بعد رحت درت نفس الدرسه في التقليه اللي درتها في العجيجه تاع السردين. درت معجون فلفل احمر والثوم وفلفل القناوي والملح، شوية حشيش مقطفه، قليت مليح مع الزيت، مرقت بشوية ماء البنات، تكتكت 5 دقائق حطيت.